خوتي اش غنقول لكم، شفت الفيديو ديال راضية ومحمد وعجبني، ما نكذبوش على الله عجبني. علاش؟ حيت دواحه طغات بزاف، طغات بزاف، رغم انها غلطه وراجلها غلط، ولكن خارجه كتفرعن وخارجه بالسنطيحه باش ترد كلشي على راضية. وعجبني الخرجه ديال راضية، رغم انه محمد كان دار المونتاج وقطع الصوت وما عجبنيش الحال والله العظيم الا بزز باش كندير هذا الفيديو. كنقول علاش، شوف هو كيفاش ساكت وكيسكت حتى الزوجة ديالو اللي كتبغي تتكلم كيسكتها، علاش؟ الله اعلم. ما عجبنيش الحال ما كذبش عليكم، ولكن في نفس الوقت قلت والله تنهضر، راكم عارفيني كي دايرة اللي فيا ما هناني كما كنقولوا. المهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني اخواتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي احسن الظروف يا رب العالمين. اول حاجة تحياتي لكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج ارض الوطن. كنشكر خوتنا الجزائريين اللي معنا، عفوا، وتونسيه اللي معنا كنشكروها حتى هي، الشكر من القلب. المهم كنشكر الجميع، ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وكثروا لي التعليق، الله يجازيكم بالخير، الله يرحم لكم الوالدين. هكاك يا راضية فرقعي الرمانه، ومن حقك تجاوبي، ها والله العظيم الا من حقك تجاوبي. علاش؟ حيت هادو بزاف، هادو السكات ديالكم كيصحاب لهم بان خوف، السكات ديالكم كيعتبروه ضعف منكم، كيعتبروه ضعف منكم. محمد علاش قطعتي الصوت؟ ما عرفتش، من حقها تجاوب. خاصك تعرف بان محمد، خاصك تعرف واحد المسالة، راه راضية ظلمات بزاف من عائلتك، عائلتك هما اللي ظلموا راضية، ظلموها بزاف، ومن حقها تجاوب، من حق السيدة تجاوب، حيت اتهامات خطيرة كتحط عليها وكتحط على خوتها. الا بغيتي انت تبقى ساكت شغلك هذاك، ولكن ما تسكتش راضية، خليها تتكلم، خليها تعبر على الراي ديالها وتعبر على شوية من بزاف. تحقرتو، ما نكذبوش على الله، تكرفستو، تعذبتو، تستغليتو، داكشي علاش الله يجازيك بالخير ما تبقاش تقطع الصوت ديال راضية ملي كتكون كتكلم، حيت من حقها انها تجاوب. حيت المحروقه البارح خرجت قالت لها بان انت كتسعي وخوتك كيسعاو، ونسات بان هي اكبر ساعيه واكبر سعيا على وجه الارض. وبرافو على راضية، قلت ليها حنا تعلمنا منكم، نتوما هما الاساتذة. وقالت لك ما كايناش الثقة، شحال من لفعه دخلتها لداري وعضات فيا. متفقين معاك، قلت لكم راضية عطيتكم حياتي، داري، فراشي، ولادي، حياتي بكلها، بكل شي ديالها، وطلعتوا بها، وفي الاخير عضيتوا اليد اللي تمدات لكم. وما نكذبوش راضية، عرفتوا علاش؟ حيت الارشيف لا يرحم، كل شيء مسجل في تاريخ اليوتيوبي، كل شيء مسجل في التاريخ في عالم الاحمر. رجعوا الفيديوهات ديال المحروقه، شوفوا اللي باغي يشوف les vidéos حيت هما مسحوهم من القناة، غيدير اول فيديو المحروقه والمحروق، يكتبوا هكا اول فيديو ديال الملهوط والملهوطه بسميت جدهم، غادي يطلعوا لكم بالضبط الفيديوهات اللي كانت ساكنة في الدار ديال راضية. اقسم بالله الا كان كياكل تفاح وكان كيسول محمد، ها شوفوا شوفوا الزيتون بحال التمر، ها شحال الثمن ديال التفاح في السوق، ها شحال الثمن، ها. والمحروقه كي كل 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 كن كن. مشات جابت الفول وطيباتو في الدار ديال لاله راضية، في الدار الكوزينة القديمة ديال التراب، في الدار المقدار. ها هما الصور في ال miniature، شوفوهم على عينيكم، حتى حاجة ما كنجيبوها من جنابنا. داكشي علاش راضية عندها الصح وعندها الحق. وكذلك كنعطيها جميع الصلاحية باش ترد. علاش؟ حيت ظلمات، تحقرات بزاف راضية، استغلات بزاف راضية، ما نكذبوش على الله. قالت لك راضية جبتو الشهود الزور الاولين وجبتو الثانيين، كاينه شهيده وجدان، اقسم بالله الا شهيده الزور، وكنتمناو المتابعة ليها، وكنتمناو انه تاخذ الحق ولا تاخذ العقوبة ديالها باش تكون عبره للاخرين لانهم كيشهدوا على الناس. محمد شوف، هاد الشهيدة شهدات وما ضرتكش باش تدخلك الحبس، ولكن غدا دير في بالك بان غدا ولا بعدو تقدر تشهد في واحد اخر ويدخلوه للحبس ويسمح في وليداته ولا يسمح في امه ويسمح ويمشي باطل. الله يجازيك بالخير، دير الاجراءات القانونية معها وما تسمحش ليها، ضروري تعاقب، ضروري تاخذ العقوبة ديالها. وإلا سمحتي للشاهده الزور والله العظيم الا ضيعتي اكثر فرصة ذهبية جاتك حتى لبين يديك باش تطيح عليوه شر الاعمال ديالو. راه باش طيحو شد الشهيده الزور اللي جاب، شدها باش تعترف بان داك السيد اللي جابها وجا عطاها الفلوس حتى جات شهدات معاه. هذه نقطة. راضية الحمد لله ربي كبير، رغم انه الحقره وتعداو عليكم وتكرفسوا عليكم في الافراغ وخرجوكم من داركم، ولكن ربي كبير، ربي كبير الحمد لله. بالعكس كنشوفوكم مرتاحين كما قلتي بان تغيرات حسن حياتنا الاحسن. قلتي بان كنا مكرفسين تما والحمد لله دابا كلشي تحسنوا الحمد لله، شحال من حاجة تزادت علينا والحمد لله. كيبقى الفضل الله سبحانه وتعالى وبالفضل ديال المتابعين. هادشي اللي بغينا، انكم تكونوا مرتاحين حيت تعرضتوا للظلم، ما نكذبوش على الله وما ندرقوش الشمس بالغربال. تعرضتوا للظلم وتعرضتوا للاستغلال واتجار في البشر، تجروا بكم بمعنى الكلمة. والحمد لله انك خرجتي تكلمتي، قلتي لهم بان الفلوس ديال الجالية والاحسان العمومي باش درتو، برافو عليك. جاوبتي المحروقه اللي قالت لك بان راه انا عدرت علياش، قالت لك لالاك راضية ارا واش ديريهم بعق كتافك، اما بالسرقة ديال الجالية والاحسان العمومي التجار بالبشر راه ما درتي شي، راه باقي ما درتي شي، باقي في بلاصتكم وربي يمسخكم، وربي غير ما كيزيد يمسخ فيكم كلكم، بولادكم، بمعيالاتكم، بامكم، بتصيلتكم كاملة، ربي غير ما كيزيد يمسخ فيكم. علاش؟ حيت كلكم سنتو الظلم، كلكم سنتو الظالم. علاش؟ نهار الافراغ كلكم فرحتوا، ونهار جاب الشهود الزور كلكم فرحتوا. وتقول اخوتي العزاز انا كنتعجب لهاد العائلة كيفاش دايرة، وتقول شي واحد فيهم لا من الصغير ولا من الكبير قال اللهم ان هذا منكر. وراه اخوتي العزاز ملي كنجيو نشوفو كنلقاو العائلة كاملة غلطه، بصغيرهم من الكبيرهم، والله العظيم لا كلهم غالطين. علاش؟ حيت نهار بغاو يطيحوا، وانا انا راه كنتفكر داكشي كنمرض، اقسم بالله الا كنمرض ملي كنتفكر بان الحاجة كتبوس الزروالي وكتقول ليه بان جبتي لي حقي اللي هو انه محمد حفيد ديالها تعتقل، وجابوا الشهود الزور خلصوهم قدام عيني سميتو الخزان، وكدرع وكتبوس فيه كتقول لي جبتي لي حقي. انا كنتفكر داكشي كنبغي نمرض. وملي جابوا الشهود راه عباد الله كنتو غتصيفطوا السيد للحبس، وراه كنتو غتصيفطوا اب الاسرة، 5 الاطفال، 5 النفوس، عباد الله كنتو غتشردوا 5 النفوس للزنقه، كنتو غتصيفطوه مسكين للحبس وتخرجوا المراة وولادها للزنقه. اللهم ان هذا منكر. وتقول فيهم شي واحد عباد الله تكلم وتقول لا ديك الحاجة، لا داك الحاج المبلوزي، لا الحاج الكرموسي، لا عمي تهاني، لا نقدمت وتقول شي واحد قال لهم لا علاش غنجيبوا الشهود باش ندخلوا واحد من دمنا للحبس، راه حنا برانيين وبعاد وحرقنا قلبنا. اقسم بالله ملي كنتفكر داك الظلم كنمرض كنتعصب. حنا برانيين ملي كنتفكروا ان محمد تعتقل وخمسة الاطفال كيبكيو وخمسة النفوس كيغوتوا ويبكيو الدم، والزروالي كيبوس الحجة وكتبوسو وكياكلوا الحلوة وكياكلوا الشوا وكياكلوا المسمن البخرير وكياكلوا كلشي محطوط، وفرحانه كتقول لي جبتي لي حقي، واحد تعتقل واحد باقي في شر الشير. هادشي كنتفكروا كنمرض، والله الا كنمرض، كنقول علاش الظلم، علاش الحقره، علاش دمهم عباد الله، دمهم باش نرضي واحد وندخلوا واحد الحبس. راه كنتو غتصيفطوا واحد المجرمين، اقسم بالله الا كنتو غتصيفطوا واحد يخلي خمسة نفوس مساكن لا حنين لا رحيم. حشومه، اقسم بالله الا حشومه. خرجتوهم من دارهم بلا رحمه بلا شفقة، كل ما جابش الله جدهم حن فيهم عطاهم الدويره، فين غيمشيو؟ فين غيمشيو؟ الله ياخذ الحق. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كاملين من صغيركم لكبيركم، حيت تعديتوا الحدود، تكرفستوا على الناس، تكرفستوا على الدراوش. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. والحمد لله شفنا كل شيء. راضية عطاتها ارضها، عطاتها اقسم بالله العظيم العالي العظيم الى الفيديوهات باقين في الارشيف محروقة، كطيب البيصار في الدار ديال لاله راضية، طيبات الفول ومعساتو في الطاجين ديال التراب ديال لاله راضية، فراش البونجات ديال لاله راضية. كانت ديك الساعة راضية بالتلفازه والمسائل وكوزينه وثلاجه، كانت عايشه السيدة مرتاحة حتى تسلطوا عليها المجرمين وشتتوا ليها دارها المحروقه. كما قالت لك لاله راضية انت هي اكبر سعايه، والسعايه قالت لك تعلمناها منك انت، وهذه هي الحقيقة. راضية مدات لك ليد ديال اللفعه وعضيتي فيها وما قرش فيك الخير نهائيا. ما نكذبوش على الله انك استغليتيهم واستغليتي خوتها وسعيتي بيهم، ما نكذبوش انه جابت لك خوتها سعيتي وانك دخلتي اموال طائلة على ظهر خوتها. هذه هي الحقيقة. وهاد شوية اللي ردات به راضية راه غير شوية من بزاف، شوية من بزاف ومن حقها. وكنتمنى محمد ما يعاودش الغلط انه يقطع ليها الصوت باش ما تهضرش، كنتمنى خليها تجاوب وتخوي قلبها، حيت المحروقه نهار كانت كتعاطى ونهار خرجت كتعاود راه ما قطعهاش عليوه، خلاها كتسبكم. خوتي خواتاتي احبكم في الله، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.